Oui, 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 bonjour. C'est la gomme de caroube dont je voulais parler, la gélatine à base de caroube. Voilà, qui joue de caroube. Le caroube ou le kharoub. Le kharoub, c'est simple. المغاربه واللي ساكنين بالجبال تيعيطلو الطلاغوه تيلقطوه من واحد الشجر. هذيك الشجره هي اللي غادو لكم التصويره ديالها. عندي 5 شجرات بسلامة خيركم، ولكن ما تعطونيش. هاد الشجر ديال الخروب موجود بكثره في المغرب، تيلقطوه الناس يتعاشوا منه، وموجود في تركيا وموجود في قبرص وموجود في سوريا وتونس والجزائر وليبيا ولبنان. حتى لبنان تيان. علاش تهضر على لبنان دابا؟ تسمى علاش تهضر عليه؟ تهضر عليه لان في لبنان تيصوبوا به لا ميلاس دو كاروب، وغادي نوجدها حتى انا هنا لانه عندها واحد الاهميه كبيره. هاد لا جيلاتين ا باز دو كاروب سي كوا؟ لا باز دو الخروب. الخروبه هي هذه، ها هي قدامكم، هاي تتباع كلشي تعرفها، ولكن كنا ما تنعرفوهاش بزاف لانه ما تنعرفوش القيمه ديالها، بحيث انه عام 1980 هذه 40 عام كنت تنشري هاد الجلده ديال الخروب، تنشري الجلده ديال الخروب لواحد الشركه في مكناس وفاس، تنشريها ب 40 فرنك الكيلو، وتنوكل بها البهايم ديالي، تنشري ب 100 طن 200 طن في عام 80، هذه 38 عام. وتيجيو الخناشي ديال المفيد وتيجيو الخدامه تيبقاو يضحكوا حتى واحد ما تيقد يقيس فيها ولا ياكلها، وتنعطيوها للبهايم، ولكن عطيناها بواحد الصفه مهوله حتى صبحوا البهايم عومي. عندي صبحوا واحد 10% ديال البهايم عومي، وعرفناهم ما جا داك الشيء من هاد الجلده ديال الخروب. علاش؟ لانه كان داك الشركه اللي تهمها هو العظام ديال الخروب، وحنا ما كناش نعرفوها. العظام الخروب هو كان تيتباع للخارج، ومازال دابا تيتباع للخارج، تيتطحن وتيخرجوا منه la gomme de caroube. La gomme de caroube dont j'ai parlé. Et la gomme de caroube, il y a le E410. تيعيطوا لها الا طحنتيها اما الفرينه ديال العظام ديال الخروب ولا لو 410. وهذا لو 410 عجيب، تيصوبوا منه لي كلاص، تيصوبوا منه لي صوص، الصوبه اللي تيخلطوا مع لي برودوي ليتي بور فيغ يبا جوي لو رول دو جيلاتين. علاش؟ يعمل لك داك تيكلكم داك الشيء، il épaissit le lait. Il épaissit le lait, il le stabilise و il améliore la texture النسيج ديالها، بحيث انه في عام الثمانينات وقبل من الثمانينات كان تيتباع واحد الماده مصوبه من هاد العظام سميتها نيستارجيل. نيستارجيل كان تيتعطى في لا بيدياتري، مازال عاقل عليه، في لا بيدياتري بي، باش داك الحليب تيختروه مزيان وتيغلاض ايبيسيسون، تنعطيوه للدراري الصغار اللي ناعسين مرض باش ما يتقياوش، يبقى لهم في كرشهم مزيان. ولكن هذاك الشيء داك الوقت داز. هذا الوقت ديال اليوم تبدلت الامور. هذا طلع له الشان، هذا العظام، هذا الخروب طلع له الشان. كان تيعمل قلت لكم تنشري 40 سنتيم، ما كاملاش درهم، نص درهم الكيلو ديال القشره. دابا اليوم هذا تيتباع في عين العوده ب 3500 الفرنك، 700 ريال الكيلو. عند لي غروسيست في بلادو في الناحيه ديال الجبل تيتباع بين 11 و 12 درهم الكيلو. علاش طلع له هذا الشان؟ دابا طلع له هذا الشان لان عاد عرفنا المنافع ديالو وعاد عرفنا شي يقوم بالواجبات ديالو. الوغ نطرقوا بعدا لاغرين. هاد لاغرين دو كاروب E410 إلا طحنت تتخرج واحد الفرينة بيضاء وتتصلح لي زاديتيف اليمونتير، تتصلح لهذا الشيء اللي قلت لكم بحال اون جيلاتين ايبيسيسونت ستابيليزونت اي اللي اميليور لا تكستور. هاد لو E410 غني يكتشف بلي فيبر اليمونتير، هما اللي يصفوا الماء، تيجيبوا الماء، لي سيل مينيرو والسكريات. ولكن
المشكله اللي واقعه في هادو صوبوهم من راسكم، طحنوهم وخدموا بهم. غادي نرجعوا للجلده ديال الخروب. هاد الجلده ديال الخروب اللي جات لي عجوبه راني نصوبها حتى انا، راني خدامين تنقشروها. غادي نصوبوا منها لا مولاس ديال الخروب. لا مولاس ديال الخروب على ما تيعودوا في لبنان صالحه للكحبه اللي تيشعل تجي يستعلى بزاف، ياخذ معلقه ويشربها وتتبقى مخبعه في الثلاجه مده عام عامين ما تتفسدش. هاد لا مولاس ديال الخروب تتصلح حتى هي نكهه العدد ديال الطواجن اللي تيتصوبوا في كل البلاد، واللي تيمكنك تصوبهم انت كوم دون لي غاتو مع الحليب مع الكيك. وهاد جلود ديال الخروب العجاب هو انه ريحتهم ملي تنشموهم لا طحنتيهم تجيك واحد الفرينه تعيطوا لها لا بودر دو كاروب. وهاد الفرينه تتباع وتيمكن لك ما فيهاش الجلوتين، اللي ما تيقدش على الجلوتين تيمكن له ياكلها، وتتباع في واحد لي غروند سيرفاس. و elle a beaucoup d'avantages. من لافونتاج الاولاني اللي مهم هو تتعوض الشكلاط. الا ما عندك فلوس ندير هذا، تيقوم مقام الشكلاط فيه طيب الشكلاط وكلشي تيقولها لي فيه طيب الشكلاط، وتيصلحوه الناس كتيرشي اللي فيغون اللي ما تياكلوش اللحوم ومشتقات ديال اللحوم، ما تيقيسوش في لا جيناتين انيمال، تيصلحوا لا جيلاتين اباز دو كاروب. هاد الجلود هادو ils sont riches en oxyphénol, en polyphénol, donc c'est des antioxydants صالح الواحد اللي يحب يبقى لي سيلول يبقاو جون كومون دي. الوالد الله يرحمه كان تيبيعو حتى هو في العطارين، وتيبيعو تيبيعو الناس اللي عندهم واحد الهضم ماشي مزيان، اما مطلوق عليه الكش بزاف ولا مخلوط عليه الكش بزاف، وكان تيعطيه الوالده تتخلطو بالشمع الخم، الشمع ديال المحل ولكن شمع طبيعي ماشي صناعي. شمع الخم تتخلطو بالعسل وتتخلطو بالخرطال، الفرينه ديال الخرطال، وتيجي بحال معجون التبت وتياكلو بمعلقه 2 معلقات 3 المعلقات الا عندك الدود في المصارن ديالك، وإلا كانت الكش ديالك ما قابطاش، وإلا كنت تجيك الحرقه تاكل منه تيجيب الله البركه وتيسير. دابا اللي تعرف هو انه تيطيح الكوليسترول. رد بالك اللي مرض بالسكر خصو ما يقويوش منه لانه تينقص من لا كونتيتي دانسولين. الناس اللي تتكون عندهم ذاك الحرقه تطلع لهم الماكله بحال المرض اللي حبله تيصلح لانه فيه الكالسيوم وفيه المغنيسيوم، تيصلح العظام، تيصحح العظام، تيصحح الضفار، تيصحح الشعر. الناس اللي عندهم واحد لانيمي تفاقر في الدم عامر بالحديد هذا الخروب، ولهذا القشور ديالو صالحين حتى هما اللي زانيميك بعد مرات تعطي اون اليرجي. حنا هضرنا على هذا البقر اللي خرج به عومي، ولكن ما غتاكلش بحال اللي كنا تعطيو 20% ديال الخروب لا غاسيون اليمونتير. تاكل البقره تناكلها باباها 2 كيلو 3 كيلو في النهار ديال الخروب، انت اش غتاكل؟ تعيات تعدى غادي تاكل واحد 30 غرام في النهار الا كليتي بلا قياس. والماده اللي فيه اللي مهمه جدا هو لو تانان، الدبغ. هذاك الدبغ الا حبيتي توقفك الشهيه اللي تاكل بزاف اللي تيغلق بزاف، واحد نص ساعه ولا ساعه قبل ما يتغدى يدير واحد الكاس ويغلي فيه شويه ديال هذا ويبردو ويشربو. سا كونتيان دي تانان اي سا بلوك لاليمونطاسيون. شوف هاد العجوبه هادي اللي ما كنا هامينو، هاد العجوبه حتى هو طلع له الشان، حتى هو رجع بالثمن، حتى هو واحد المشاكل باش تخرجوا من المحل ديالو، واحد المشاكل باش تبيعوا، والثمن ديالو اللي تضرب في ظرف واحد 20 عام بأكثر من الحق. المستهلك غادي يخلصوه غالي، غادي يخلصوه. الا كان معلم بحالي انا
اللي مشيت شريت هادشي ب 3000 فرنك الكيلو، وغادي نصوب به غدا ان شاء الله، وغادي نوريكم كي تيصوبوا لا ميلاس اللي تتصوب في لبنان، ها ساهله. وهاد لا ميلاس غتصلح لك، غديرها في الثلاجه، غتاخذ معلقه ساعه ساعه اذا كانت فيك القحبه، ولا حبيتي تخلطوا بحال الشكلاط، تيقوم مقام الشكلاط، كونوا متيقنين وعنده فوائد مهمه. Alors, c'est le deuxième clip en faveur de la gélatine. On va revenir sur d'autres produits qui remplissent la fonction de gélatine, comme dans le disque que j'ai montré tout à l'heure, et qui va vous permettre de voir combien de produits sont à base de gélatine. Il vous donne de la gélatine. Alors, nous avons parlé hier de la gélatine animale, halal ou à base de cochon. Nous avons parlé de l'agar-agar pour les végans. Nous avons parlé des autres gélatines à partir de certaines graines pour fabriquer des bonbons, hein, que vous voyez ici, pour fabriquer d'autres produits et pour faire intervenir dans votre alimentation en général. Alors, je vous remercie et je vous dis, je vous aime, je vous offre le kharroub ou le roi, et je dis vive le Maroc, les Marocaines et les Marocains.